السلام عليكم، مرحبا بالتلاميذ الثانيه بكالوريا. مرحبا بكم في فيديو جديد، تمرين جديد اللي غنخدموا فيه تمرين من الدرس ديال الاتصال لا كونتينيتي. الوغ على بركه الله. On considère la fonction définie par f de x égale la racine de x moins 2 sur x moins 4. وعندنا l'image f de 4 égale moins 1 sur 4. Alors, كيف ما قلت في لي فيديو اللي فاتوا، لا مازال ما شفتيهمش شوف لي فيديو اللي فاتوا باش تقدر تتبع معنا مزيان ان شاء الله. دونك قلنا باش نبينوا الاتصال في نقطه لا كونتينيتي دون ان بوين خاصنا نحسبوا جوج الحوايج، ليماج ولا ليميت. دونك لا ليماج ولا ليميت، ليماج ولا ليميت، هاد جوج الحوايج كنقارنهم مع بعضياتهم. كانوا كيتساواو كنقول اف كونتينيو، ما كانوش كيتساواو كنقول اف ني با كونتينيو ولا ديسكونتينيو، غير متصل. داكوغ. ليماج في هاد ليكزارسيس عطاوها لينا اللي هي f de 4 égale moins 1 sur 4. Alors, on a f de 4 égale moins 1 sur 4. شنو غادي ندير؟ شنو المهمة ديالي أنا؟ خاصني نحسب لا ليميت. دونك نحسبوا ليميت ديال x تنفير a ديال f de x. عندنا لا ليميت x تنفير a. ال a اللي عندنا في ليكزيرسيس هنا هو 4. دونك عندنا étudier la continuité de f en 4. هذيك ال 4 هي a. ادرس اتصال f عند 4. هذيك الربعه هو ال a اللي غادي نحسب فيه لا ليميت. دونك هذا ال a اللي هنا هو 4 ونعوض f de x بالقيمه ديالها. دونك ليميت ديال x تنفير 4 ديال la racine de x moins 2 sur x moins 4. كالعاده كنقولوا اول حاجه غنبداو بها هي التعويض المباشر. دونك فين ما كتشوف اكس الله يرضي عليك غادي تعوضوا ليا بداك العدد اللي عندك هنا اللي هو 4، لحقاش عندنا اكس تنفير 4، اكس تؤول 4، عوض اكس ب 4. دونك فين ما تشوف اكس تعوضها ب 4. شنو غتعطينا؟ هنا غاسين ديال 4 ناقص 2 على 4 ناقص 4. الغاسين ديال 4 هي 2 ناقص 2 على 4 ناقص 4. 2 ناقص 2 هي 0، 4 ناقص 4 هي 0. و 0 على 0 فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. دونك هنا اف اي شكل غير محدد. من بعد ما خرجت لينا شكل غير محدد خاصني نحاول نبدل الصيغه ديال النهايه. دونك دائما تعويض مباشر، من بعد تعويض المباشر الا خرجت شكل غير محدد، خرجت شكل محدد داكشي اللي بغينا، خرجت شكل غير محدد كنبدل الصيغه ديال النهايه. دونك شنو قلنا؟ عندنا نهايه كون اكس تنفير عدد وفيها الغاسين. دائما الله يرضي عليك، دائما الله يرضي عليك فين ما تشوف عندك نهايه اكس تنفير عدد، اكس تؤول العدد اللي هو 4 وعندك الغاسين كاري، شنو خاصك دير؟ المرافق، الكونجوغي. دونك اكس تنفير عدد وعندي الغاسين كاري، خرجت شكل غير محدد، غادي نضرب في المرافق الكونجوغي. المرافق هنا غادي نقول تساوي ليميت ديال اكس تنفير 4. نكتب هادشي اللي عندي اللي هو غاسين de x moins 2 sur x moins 4 بين قوسين، نحل جوج الاقواس اخرين. شنو هو المرافق ديال x ناقص 2 ديال الغاسين د x ناقص 2؟ هو الغاسين ديال x 2. هاد الموان اللي كان هنا كنبدلو بلوس تو سامبلومون. دونك نفس الحاجه غير هاد الموان اللي كان هنا كديرو بلوس ولتحت. هنا x بلس 2. دونك المرافق ما هو الا هادشي اللي عندك، غير كتعاود تكتبو مع شونجمون بسيط. هاد الناقص كتحولها زائد للفوق ولتحت. من بعد قلنا هنا عندنا a موان b وهنا a بلس b اللي هي ايدونتيتي ريماركابل. دونك قلنا باللي a موان b فاكتور دو a بلس b تساوي، كناخذ هذا الجزء اللي فيه ناقص ها هو a ناقص b، غير باش نسامبليفي عليك لي شوز خذ الكوتي اللي فيه ناقص، خذ غير الجزء اللي فيه ناقص وكدير هنا كاري وهنا كاري. سهله بالنسبه اللي حافظ المتطابقه الهامه راه عارف شنو الامور كيفاش داير. الوغ فينا هو ا عندي هنا هو هذا، فينا هو b عندي هنا هو هذا. دونك هذه كامله شنو غادي تعطيني؟ طروا هذه هنا غادي نقول تساوي ليميت ديال x تنفير 4. قلنا a أس 2 ناقص b أس 2.
A أس 2 ناقص B أس 2. دونك A أس 2 ناقص B أس 2 اللي هي جذر X أس 2 ناقص 2 أس 2. دونك جذر X كاري موان 2 كاري والمقام ما غاديش يتبدل. دونك X موان 4 فوا racine de X plus 2. الغاسين د X كاري كتساوي لنا X لحقاش الكاري كيطير الغاسين. جوج و كاري كتساوي لنا جوج. دونك ايغال لا ليميت X تنفير 4 الغاسين دو X كاري الكاري كلنا حيد الغاسين دونك غتبقى X موان 2 à la puissance 2 هي 4 sur X moins 4 وهنا غاسين دو X plus 2. ما كنتبعوا هاد لي ميثود كاملين ديال اننا كنضربوا في الكونجوغي في المرافق الا وباش نقدر نلقى باش كنختزل فيغ لا فان. واش لقيت شي حاجه اللي نقدر نختزل بها؟ واش عندي في البسط والمقام شي حاجه اللي نقدر نختزل بها؟ وي عندنا. شكون هي؟ x موان 4 x موان 4. دونك الا ضربتي في المرافق وما لقيتيش باش تختزل راك ما غاديش في لو بون سونس، راك داير شي حاجه كي فا با. الوغ هنا عندنا x موان 4 مع x موان 4 غادي نختزلوهم. شنو غادي يبقى عندي؟ الفوق واحد والتحت في المقام عندي لا راسين دو x بلس 2. الوغ égal limite x tend vers 4 de 1 sur la racine de x plus 2. من بعد خاصني نعوض. التعويض غادي يعطيني هنا واحد على x tend vers 4 هي فين ما نشوف x نعوضو ب 4 الو غتعطيني الغاسين د 4 بلس 2 égal 1 sur la racine de 4 c'est 2 plus 2 égal 2 plus 2 c'est 4 donc 1 sur 4. هذا هو الحل ديال النهايه. دونك قلنا باش نبين لا كونتينيتي خاصني نحسب لا ليميت ونقارنها مع ليماج. ليماج اللي كانت عندنا هي f de 4 égale moins 1 sur 4. من بعد مني حسبنا لا ليميت خرجت لينا 1 sur 4. دونك دابا فينالمون خاصني نركز على جوج الحوايج، على هادي وعلى هادي واش كيتساواو. لحقاش الا كانوا كيتساواو غادي نقول باللي f continue f متصله اون 4. ما كانوش كيتساواو غنقول f n'est pas continue f discontinue اون 4. باينه سي كو ما كيتساواوش. علاش؟ لحقاش وحده خرجات 1 على 4 لوطخ ناقص 1 على 4. 1 على 4 ماشي هي ناقص 1 على 4. دونك لا ليميت ما ساواتش ليا ليماج. شنو غادي نكتب؟ on a limite de x tend vers 4 ديال f de x égale 1 sur 4 وهاد 1 sur 4 راها ديفيرونت تخالف f de 4 اللي هي moins 1 sur 4. alors الفونكسيون واش continue؟ لا ماشي continue n'est pas continue. alors f n'est pas continue en 4. إذن f غير متصلة عند 4. الفيديو ديالنا ديال اليوم سهلة. كنتمنى تكونوا استفدتوا من التمرين. شوف لي فيديو الاخرين اللي كاينين في لاشين باش تستافد اكثر وباش تقدر تتبع معنا ديورون لاني سكولير ان شاء الله. غادي يكونوا بزاف ديال لي فيديو مستقبلا ان شاء الله. خليك معنا نتبع. الله يوفقكم. السلام عليكم.